غرفة مستعملة، 6 أبواب، طابقين، داخل خارج صاج. أول باب بيه مراية وبيه مجر من جوا، بابتين وملحق، بابتين وملحق، باب ومراية. ارتفاع الكنتور 2.5 متر، طول الكنتور 3.5 أمتار. هاي كلها دنكها تصير عمل زان، كلها عمل زان، نقوش خفيفة. غرفة داخل خارج صاج، هاي الفرش مالتها من جوا كله عمل. هذا الباب ومراية، هاي الزاوية مالتها. غرفة نسق واحد. هذا الميز تواليت مجراته كلها سكة، هذا الميز كله مجرات، وهاي صفحة باب. هاي كلها نسق واحد، كلها دنق وكلها تطعيم. هاي مجراتها سكة، نظافتها 100%. هذا الميز الأحذية مالتها، هذا الراس العالي مال الشرباية والراس الناصي. هذا الكومدي يصير 3 مجرات. غرفة أختي الجديدة، داخل وخارج صاج، ظهر شرشوبة، أي أضرار ما بيها الغرفة. هاي أختي الجديدة، هاي يصير بيها تطعيم بالوسط، وهاي الدنك مالتها شراخة، وهذا كله جاوي. ميز أحذية، ميز تواليت، هاي النظافة مالتها، هذا التاج، هذا الكنتور. هاي الدنك مالتها كله عمل، كله زان الدنك مالتها، مرايات بالأطراف، محجلة الغرفة كلها حجل هيك يصير تطعيم الزاوية مالتها. غرفة نظافتها 100%.